أحيي الدماغ يا رب، أحيي الدماغ عقدا معقودة لإماتة الدماغ، عقدا عقدوها لإماتة الدماغ تحل بسم الله. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها، وآية لهم الأرض الميتة أحييناها، وآية لهم الأرض الميتة أحييناها. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إن الذي أحياها لمحيي الموتى. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إن الله على كل شيء قدير. بسم الله تحل كل عقدة، عقد الموت، كل عقدة أماتت الدماغ تحل بسم الله. عقدا معقودة على خلايا الدماغ، عقدا معقودة، عقد في الدماغ كبيرة، عقدا في الدماغ كبيرة تحل بسم الله. عيونا في الدماغ كبيرة تحل بسم الله. تخرج من الفم، من المخارج، تخرج من الأيدي والأصابع، من الأيدي والأقدام، تخرج بسم الله. كل أذى في الدماغ يخرج بسم الله، كل أذى في الدماغ يخرج بسم الله. طهر الدماغ مما عقده السحرة بسم الله. كل الإرسالات والتسليطات على الدماغ تقطع بسم الله، كل الإرسالات والتسليطات على الدماغ تقطع بسم الله، كل الإرسالات والتسليطات على الدماغ تقطع بسم الله، كل الإرسالات والتسليطات على الدماغ تقطع بسم الله. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. بسم الله. أرقي الدماغ من كل من تسلط عليه، من كل إرسال عليه. أرقي الدماغ، أرقي الدماغ، أرقي الدماغ من كل طيار، من كل جن طيار، من كل جن طيار. أرقي الدماغ من الطيار، من الطيار. وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، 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 فتأكل الطير من رأسه. أرقي الدماغ من كل شيطان طيار، أرقي الدماغ من كل جن طيار، من كل طيار تسلط عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان، وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا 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 ولهم عذاب، دحورا ولهم عذاب، دحورا ولهم عذاب، دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. حسبنا الله على كل شيطان طيار تسلط على الدماغ، تسلط على الدماغ، تسلط على الدماغ. دحورا دحورا ولهم عذاب، دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.